بنادم باش ما شي واحد كيدير réaction، ما فهمتش باش ولا يدخل في clash مع بنادم كيدير réaction. بنادم قال لك ولا كيدير réaction، صافي خلوه يدير réaction، وقولوا لي قولوا لي يدير réaction على ال mixtape فاش تخرج. كل ما وقع في الراب المغربي في ال10 أيام الأخيرة ستجده هنا، من أحداث ال beef المتوقع بين ميستر كريزو إلى كرادي توتو، إلى قضية السيمادي، ونعرفوا علاش يلا ناض دعاهم بالضبط في هذا التاريخ وماشي في شي نهار واحد آخر، واش هي قضية مؤامرة أو قضية projet جديد غيخرج. وكذلك نشوفوا قضية بوف دادي والتطور ديالها، ومنها نعطيو نبذة على ضحايا الفردوس السبعتون في 19 في الشهر، واخا انا عارفهم شكون هما. هاد الربعة راهم باينين. هي ما عليك غير تفرج من الاول حتى الاخر باش تعرف كلشي، وما تنساش معاك abonner la chaîne، راه ضروري، راه وليتو كتنساوني فيها الدراري. ونمشيو لل première partie عندنا في الفيديو، هي تراكات. لائحة التراكات اللي عندنا هاد السيمانة هي هادي. premier artiste غنبداو به هو feat بين وينزا ونينا روستيل. défaut سميتي خاصني امرابط، نمتيني هاني والله، خليتي وش ما بلا فيها، fuck الحب fuck الغرام. نينا هي artiste فرنسيه تقدر تخلص باش تضرب feat مع وينزا. اما هذا الاخير نقدر نقول هو اخر titre قبل ال mixtape نهار 23 في الشهر، هو احسن فكره يحرك سميتو قبل ال projet الكبير. بالنسبه للكليب، مراكش راها في الخدمه، ومن ناحيه الموسيقى كاين ال feeling. وثاني رابر معنا في la liste هو اكس 7 كيرا feat يونغزو في track مرون. قلبي حليم من فريم قوة، كيضحك لي فوزي مورا داري منون، تلقاني مكوي في ستوديو كل ليلة. ال morceau هو 11 في ال tendance المغربي اللي مسجل في استوديو الجولد ريكورد، هو اللي خرج لنا هاد ال titre. موسيقيا عجبني بزاف، كان داك ال feat متجانس بين كيرا ويونغ، ماشي كل واحد فيهم حط كوبلي وخرج، بالعكس كان واحد الميكساج بيناتهم اللي واعر، كان feeling و vibe 100% في الاستوديو. و troisième artiste معنا في la liste هو الي جراندي توتو feat لينيست رودريغيز. كابينو اصوبر كابيا، ماشي مربى فيني واغد لويا. كيفما سلف الذكر بأن توتو أصبح يلعب في الأدوار الاحترافية في الموسيقى المغربية أو العالمية، إلا ما كانتش حاجة مزيانة ما يحطهاش. وهذا ال plan راه داخله فيه ال label سوني ميوزيك، وهي اللي محكمة في ال direction artistique بشكل كبير. ودابا نهضروا على يوسف 45 track البوس. فوت جات la faille، جوج ميزان قطع la paille، وسط عامرة ميساجات عالطاي، ماشي ميسي تاغي في الليل، في حومتك قالوا لي انت غاقلاي. هاد ال morceau ماشي في صالح، راه انت دابا في واحد ال situation ماشي ديال ال clash باش تجبد ال beef، لان بوقال 100% ما غاديش يجاوب. السبب الاول ما كيدخلش في les clashs، وثانيا طالع عنده ال reach، ما يحتاجش beef باش يدور سميتو. يوسف خاصك manager من التالي. ودابا نهضروا على الشينيغامي، titre عموته. ما كنصارجيش batterie، عمرك تسمع الدنيا غلباتني، نهار غيعتزل القوط الكورة تلقاني متبع stream مالكي. track مجهد وواعر بالجهد، واخا كان ال public ديالو critiquer ال prod اللي خدم معاهم، الا انه عجبني lyrics. ودابا نهضروا على حماد feat ايدين في morceau باريو. في باريو كبرنا تحنا مافيو، ماما فيو، كبرنا في دروب اليو. titre صيفي، وال refrain كيطمح في انه يمشي لبرا ويعيش بلاد الغربه، وحتى هو يصوفي الحاله وترقع الوضعيه شويه. والان نهضروا على ال track باكون كون. كاملين مسافرين لاطين 23 فان فاس، والله ما كنتش نطلع حتى شفت الله في. هي collab مزيانه مع بن كيران، نقدروا نشوفوا track واحد اخر لباكون في هذا الشهر، لان بحال هاد les collabs كتكون track عندي track عندك، والخلاص هو التسجيل والتصوير فابور، كيف ما دار مع يوسف 45 track عقوبه والغرفه 18. بانوا بعض الدوايات في الكليب بحال اللي بغا يوصل لنا باكون بانه مريض ودابا هو كيتشافى. والان نهضروا على مورين في track قمره. جيت condamné فاقي حبل شرفت على قراني، عينا نخمو ولينا مسامر، سيكت السانس في دماغي مضادر. ال track اللي عجبني بزاف فيه واحد ال mélodie واعره، وكتحس بان دوك الكلمات خارجين من القلب. احسن سطر تقال في ال track هو تامل مزيان عالم غريب شبابه فيه التجاعيد. راه بصح ما كذبش، شباب مازال صغير وهاز الهم، كثرة التفكير كتهلك الصحه. ودابا نهضروا على البوم تشوبي اللي غادي كيتستريما مزيان، وكان فيه واحد ال feat طلع ال reach ديال الالبوم اللي هو مع فيغوشين. خنقني هواك كيجيب لي الضيق عالطفو، عمرك ما كنتي في ضيقي نتي. كتلقى تشوبي واحد support خيالي وكبير بزاف مع الطوطو واختك وبزاف الدراري اخرين في الراب، غير باش يتعرف في الراب المغربي. والدفعه المعنويه او الماديه ال indirecte غتعاونو بزاف في ال carrière تاعو. ودابا نهضروا على track القناوي البليه. خرجنا البليه face à face، ضربنا كلشي باقي غير كاس، انا وساط الراس في الراس، كارطه فيزا 50 وكاس. هو sujet زوين هضر عليه، يقدر يوصل الرساله بطريقته الخاصه، لان البليه واحد الحاجه اللي كتهلك الصحه والجيب. غيسالي ال morceau بمقوله ارينا اصدقائك وساريك مستقبلك. Show me your friends and I'll show you your future. That's one of your top It is. three pieces. Show me your friends and I'll show you your future. You want to know why you're all fucked up? Just look at the fucking bums you hang around with. ودابا نهضروا على morceau لعبوا بيك للرابر اوتاط. الخورك فاني فانية مرضوبية تانية، كاع اللي ما عنده زهدي قال ما عنده زهرية، اش عندك ما تقول لي انا. حتى titre واعر صراحة، وجا فيه l'inspiration من المغرب القديم القريب، التسعينات او الثمانينات القرن الماضي. من ناحية الكليب راه مخدوم مزيان وعطى فيه حقه، ومن الناحية الموسيقية بيك على شي روابا كانوا ضده في compétition. بالمناسبة راه هو 27 في ال tendance. ودابا لو باش ميستر كريزي ب track اكتوبر. وما كاين السلام، بنادم راه مات خصو اللي يدفنو، بنادم مقود خويا اناني كاع ما بقيتش فاهم اش طاري خويا. عثمان رجع لينا بهذا ال freestyle اللي خلى فيه البصمة تاع كريزي old school اللي عرفناه اول مره، وهذه حاجة عمرها تنسى في الراب المغربي. كون كان عثمان غابر ورجع بهذا ال titre كلشي غادي يقول كريزي رجع، ولكن حيت هو ديما حاضر في ستوريات ما كاينش داك ال suspense. وبالمناسبة راه هو الاول في tendance. ودابا نهضروا على نيدو، هو titre اللي عبدو feat جام اني، كنتمنى نكون طاقتها صحيحه. شداد الميلو فطوي باش قلت حاجة كتبرزط الادمغه، خلي الوطن زاهي وراسك خوي. نقدر نقول على عبدو هو rappeur les collabs او ال featuring. ال featuring اللي كيضرب مؤخرا ما ضربهمش دريك في ال carrière تاعو من نهار بدا الراب، ولكن الحاجة اللي كتلعب في صالحه كيحط كليب ناضي والموسيقى كتمزك، واخا كيعاود lyrics. ولكن عبدو من الدراري اللي مزيانين جايين في طريق الراب المغربي وعندهم ما يقولوا. ودابا نهضروا على حنشاوي، track pistolet. كبرنا فقراء عارفين بحق الرجله، story دوما ما كيتيق حتى واحد، فاصا pistolet ما كاين شغلي ما. حنشاوي هو كريزي مان تاع شحال هادي، غير changea ال AKA تاعو. كان عنده ال point ديالو في الراب المغربي، كان ضرب feat مع ميستر كريزي شحال هادي، ودابا رجع من بعد غياب الكبير بزاف، قدر ال public جديد ما يعرفوش. ودابا شوفوا morceau الروبيو طايزن. مأدي بالماء كيسبخ، حسب لكم ذهب طلعتو دبخ، هذا روح تساو طايزن ملك يحكاو، هيدو زمانين كداو كيجيو فاس كيبقاو يتشكاو. الروبيو من الدراري طلعوا للبولفار هذا العام وراهم خدامين مزيان، وال titre اللي حط كان في مستوى اكثر من رائع. والان هضروا على بيرمودا ب track ويستون. شن تنطق دابا لقيت القرار، بلا حتى استنطاق، déjà راضي بالقدر، ضرب حتى 60 طاف حاسب نفس الضرر، ما طالب حتى استعطاف. بالنسبة للكتابة ديال بيرمودا ديما كيزيد يطلع ال niveau، كيحاول يدير مجهود فيها اكثر باش يبان unique، ومؤخرا بدا كيعطي قيمة لل flow على الكتابة حيت الوقت بغات هاك. كيرا ستيفن غيضرب feat مع سكيزو في morceau شيطانه. ذاك المعصي ديالنا هو نكاسر، احسن كاسر يموت وحنا صغارين. كيعطي كيرا واحد ال feeling في التقصار فوق l'instru راه لا يمكن، والله حتى كتسمع اول كلمة في ال track عقلك كيسرح مع ال morceau، كيخليك تحس بلي راه كاين ال vibe ماشي غير كتسمع وصافي. جي اونتي تريبل ايكريك غيرجع لينا ب track ين ين. كي دخل هاد البيت في باب السوق ما غنطلقوش تيزر في البوق، ما تلقانيش باب لاكار نجي نبيع ليك gourmette مسروق. morceau اللي هو 16 tendance. اول حاجة clash روابا اكتوبر اللي مازال ضاربينها بالسقا لحد الان، وهما تبخوا لينا راسنا بالستوريات. وثاني حاجة قال راه هو ماشي anti-système ولكن راه ال système اللي ضدنا. اخر واحد معنا في la liste هو كيرا ستيفن، morceau كونان. راه والله واخا ماشي، راه واخا من بعد، حزب الله ماشي حزب الله طالع مسلم يموت لا ذكر. track فيه 8 دقائق ودار فيه واحد ال one shot لا يمكن من l'intro حتى l'outro. حتى هو باغي يخلي morceau classique في الراب المغربي بحال رائد ب track كفاحي وحليوه ب track بطل العالم. ودابا نمشيو deuxième partie في الفيديو اللي هي بلانات. اول حاجة نهضروا عليها هي ستوريات ديال فارغاس، كيمر من وعكه صحية، كنتمناو ليه الشفاء العاجل يا رب، ورجع لنا للموسيقى والخدمة عاوتاني وحطنا شي track بحال فلاش باك. وثاني plan معانا هو السبعة والفرد حطوا لنا featuring نهار 19 في الشهر، وبجوجهم بدلوا ال profil ديال الانستغرام. وانا كذلك غنقول لكم شكون الروابا اللي غيكلاشيو في هذا ال feat، احتمال كبير يكونوا هاد الربعه. وبوز كيقول على توتو بانه كينقل من شات جي بي تي وكيستعان به باش يكتب lyrics تاعو، وميستر كريزي كاع على الروابا اللي ما حطوش في شهر اكتوبر. دابا شفتو التفرقيع دابا ديال والو، واش دابا شفتو التفرقيع ديال والو؟ اكتوبر اكتوبر اكتوبر، في الاخر ولا مسمي l'artiste ومايس هما اللي مفتتحين اكتوبر. وتخيل دابا معايا راب مغربي وغيجي l'artiste ومايس هما اللي غيبداو يطلقوا البروباغندا في les pages ديال انهم هما اللي افتتحوا اكتوبر في المغرب. ودابا الدراري والله ما فعيل ما تلعبه، قسما بالله ما فعيل. وثاني حاجة كيكلاشي بوز وطوطو في هاد السطر قبل ما يحط ال morceau تاعو تاع اكتوبر. وداك بوز قول لي راه ما غيسكتكش كريزي من غير لا سكتك بمرة طفالك الحجره. طوطو تا هو قول لي ما كاين لا top لا والو، كريزي اللي كاين وانا هو الواعر وسالين. مؤخرا بدات كدور واحد الصورة تاع توباك و50 سنت وديدي ما بين 1996 و 2025، وكيفاش تغيروا الاحداث، بان 50 سنت كان هو الشاهد الرئيسي في تقلب الاحداث، وكان الشاهد الرئيسي لوفاه توباك وكذلك غرق بوف دادي، لانه عاشرهم في الحقبة تاع ال peak ديال توباك وكيفاش توفى. خليفة، وكذلك في ال pic ديال بوف دادي، وكيفاش حتى فوندا. والى كرادي طوطو يرد على ميستر كريزي. اخوتك تقولوا لي نكلاشي واحد بنادم، باش نكلاشي شي واحد كيدير réaction، ما فهمتش. باش يدخل في clash مع بنادم كيدير réaction، بنادم قال لك ولا كيدير réaction، صافي خلوه يدير réaction. وقولوا لي يدير réaction على ال mixtape فاش تخرج. وانا على ما اظن بانه غيكون واحد ال beef بيناتهم في المستقبل، ضروري غيبيك عليه طوطو شي نهار في شي track. طوطو ضحك على كريزي، قال ليه ما تنساش معاك réaction. طوطو حط ستوريات بانه غيحط mixtape نهار 18 في هذا الشهر. وكذلك كاين واحد ال feat بين اليغراندي طوطو وبيبي كان، وراهم خدامين في الكليب. واحد ال plan معانا هو السيميدي كيدعي سموليكس واليغراندي طوطو بتهمه السب والقذف والشتم، وكذلك التشهير وبث معطيات ذات طابع شخصي. واش في نظركم هذا الامر طبيعي؟ بان لي غير مهدي باغي يحط شي projet جديد، بغى الهضرة تكثر عليه ومشى سب لينا الدراري اللي بغا يحطو في هذا الشهر، خصوصا طوطو، ان الهضرة دايرة به وال reach عندو طالع، باش الهضرة تدور على السيمادي، ونهار يحط ال projet ديالو غيفرقعها بحال فينيتو عاوتاني ولا ريل، لانه فينيتو راه ما track ما والو، عندك يمشي ديني تاني. يوسف 45 عنده خدمة مع المورفين وبوست فلو والنيسيو وكليماندو، على ما قال بانه بهاد الربعه كاملين يكون feat معاهم. كانوا هادو هما ابرز الخبرات تاع الراب المغربي. الا نسيت شي حاجة كتبها لي في commentaire. ودابا نمشيو سنيبات. اول واحد معنا موعد ال public ديالو بانه يحط مزيكا هو فيغوشين. طلعت البارلا فيك فيغو، صافي فقدنا فيك الامل، واللي جيت جينا بحال شي برلماني، ندير نفس الموال، مازال ما شفنا والو، حفظنا البرنامج، جيت حضرت نجبنا في كل عام وتحط البرا تاني، مازال البار كي جا الصباح لقى غلافي جا خدا في البار بريز، يصبح كلشي في خطر. انا والراب نريس مع الحليب، دريس مع الفريج، اللي سمعني خويا نخشي صباعي في العطار، الطعم نظر من دابا خيس ماتشي، جيت ناوي ندير لاكير، ما كتحبوش لابي، اسئلة بوش راه في كل بوست، العمرة دار مازال ما جاوبتي بوس، واش ما قدرتيش صاحبي. وكذلك الجراديتور عندنا في الفيديو اللي هي سيبور. بان لي واحد الدري مؤخرا حط واحد ال projet زوين بزاف، عجبني المجهود ديالو في ال track وانا بغيت نبارطاجيه عندي، اللي هو ليكرينيس titre باقي مطايف. تجي عشيري مشات إشارة حدايا كاين طر، ما في الحبس جايبين غير سطر. الا بغيتي حتى انت تكون في الحلقة الجاية صيفط لي message في الانستغرام تاعي اللي هو هذا. الشرط الوحيد هو يكون عندك projet في يوتيوب، ويكون projet تاع بصح، سواء audio سواء كليب، باش ندوزك عندي في الحلقة ديالي. ما يكونش عندك reel انستغرام او تيك توك وقول لي دوزني، يعني كنقولها لكم يكون عندك projet في يوتيوب. الى هنا يكون ساهل الفيديو الدراري، ما تنساش معاك abonner، like الفيديو وتبارطاجي ال plan مع صحابك.